السلام عليكم خوتنا المغاربة اللي داخل ارض الوطن، اللي خارج ارض الوطن. غبنا عليكم، ولكن bon، ما كانش علاش غادي نخرجوا، كانت الامور كتبان لينا مزيانه. قبل ما نبدا la vidéo ديالي، كنبغي نتقدم باحر التهاني والتبريكات بمناسبة شهر رمضان الابرك. الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وعلى جميع الامة الاسلاميه. اليوم خرجنا من بعد الماتش ديال طنجه، شفنا un match اللي تحرك حتى les 5 dernières minutes. عاد شفنا malheureusement كاينين شي حوايج اللي ما كيبشروش بالخير، ملي شفنا une équipe اللي لعبات معاك pratiquement اكثر من 70 دقيقة ب 10 joueurs. واحد le moment في ال deuxième mi-temps هما اللي كانوا شادين ال monopole ديال البالون، هما اللي كانوا دايرين la possession de balle، هما اللي كانوا عندنا في ال carré ديالنا. كيبين بان ما غاديش نهضر انا، l'entraîneur ضعيف، l'entraîneur c'est pas l'entraîneur ديال الرجاء. peut-être que bon، y avait un mauvais choix au niveau du casting، mais bon، الله غالب. هادشي كلشي دخلونا فيه بزاف، دخلونا فيه لعابه اللي بغاو هاد l'entraîneur، شي منخرطين اللي خرجوا كيقولوا لك حكا مع زيمباور هو كيجلس، وزيمباور هو زيمباور جالس وهو واقف، وهادي وبزاف ديال الحيتيات. مكتب مسير كان خصو يختار l'entraîneur المناسب للفرقه، surtout que ما كايناش ازمه، ما كاينش بزاف ديال الحوايج. ولكن bon، نتمنوا على الله الاخطاء اللي كانت تصلح، ونتمنوا على الله مع رجوع ديال اللاعبين اللي blessés. حنا شفنا اليوم الرجوع ديال المكعازي، ومني غادي يرجع برقوق غادي نشوفوا une autre équipe ان شاء الله. l'équipe malheureusement كاينين des microbes اللي كاينين في هذه الفرقة هذه، منهم هذاك بولكسوت. بولكسوت اللي اليوم c'est impossible، راه c'est impossible داكشي اللي دار بولكسوت اليوم. اكثر من سبعة الخطرات هو كيحصل في l'hors-jeu، اكثر واحد الوقت واحد الكره هو و un défenseur ديال طنجه، وكيبان لي راه dépassé كي demander le ballon، c'est des sabotages. بولكسوت كفانا مع توارقه، خدا حمراء وخرج وخلى الفرقة ناقصه. رجعنا في الماتش بالتعادل، ضيعنا فيه جوج ديال النقاط. بولكسوت هو اللي سببنا في الماتش ديال مكناس après ال penalty raté par هذاك العالم الاخر اللي ماركا coup franc غتبقى خدام عليه ديما. donc au lieu باش نحيدو البالون بقى كيتفلى هو والحرار حتى ولات الكره في l'autre côté وجات فيها coup franc اللي تماركا فيها البيت. بولكسوت اللي ما باغيش يلعب معنا، حيت اللي خصو يعرف الجمهور هو ان بولكسوت باغي يمشي في حالاته sans que الرجاء تستافد منه، يعني باغي يفسخ مع الفرقه: فسخوا معايا، انا نمشي نسيني في قطر وانا ندي الفلوس كامله. وهنا كنبغي نتوجه للسيزيات، حيت les dossiers بحال ما هكا ما كيتجيروش بهاد la manière. هاد le joueur بغى يمشي، غادي نغوت عليه، غادي نجبد ليه les contrats ديالو اللي دار مع بدراوي ومع بودريقه ومع بيروين فاش prolongea، وغنقول ليه شحال خديتي، tu déposes هاد la somme وسير الله يسهل عليك. الرجا كبير على اي لعاب. وبولكسوت اللي خصو يعرف، الشادلي راه جاب ثلاثة ال coupes، راه جوج كوبات جابهم الشادلي plus الكاف plus، ونهار بغاو يصيفطوا الرجا ما ساقش الخبار، تلقى راسو خارج الرجا. يعني الشادلي اللي كيبقى اسطورة من الاساطير ديال الرجا، اللي les titres ديالو نقدروا نعمرو بهم كتاب. donc نتايا ما كتعرفش شنو هي الرجا، ولقيتي des dirigeants اللي ما كيعرفوش الكره malheureusement، واللي لقيتو جمهور اللي ولا كيتعاطف بزاف. انا ما كنعقلش على جمهور بحال ما هكا، فهمتيني؟ انا ما كنعقلش على جمهور، انا عقلت على جمهور اللي كان كيجي، كنا كنمشيو l'annexe ولا كنمشيو ل terrain الرجا كنغوتو. ما كانش جمهور بحال هكا، ما كنحرضش الجمهور على اللعابه، ولكن اللعاب خصو من يدخل عارف راسو. بولكسوت ما كانوش كيعرفوه في دربهم. بولكسوت نهار خدم 100 مليون، شيك ديال 100 مليون، الناس غادا لتونس، هو طفى التليفون بالخلعه. بولكسوت ما كان كيعرفو حتى واحد، حتى ولا في sélectionneur ولا في راه واحد القضية قالها روسي، قال لك capitaine d'équipe في الرجا ودير 28 ماتش ولا je sais pas combien de matchs، نهار اللي كحلها في un match شبع فيه الجمهور سبان. pourtant كان في sélectionneur و capitaine d'équipe السين هذاك القلش ديال النفاتي اللي ما عجبوش الحال يتعاير. عمر كان كيتعاير، بصير كان كيتعاير، اساطير ديال الرجا كانوا كيتعايروا. ما يمكنش هادشي هذا، ما يمكنش. ما عجبكش الحال داك النهار خارج، درتي un geste qu'il fallait pas le faire. راه جمهور هذاك الا مسيني في الرجا ولا كتاخذ salaire grâce هذاك الجمهور اللي كاين و grâce هذيك الفرقه. ولكن اش غادي نقول لكم، مني ما كيبقاوش ولاد الفرقة بقى غير بانون. malheureusement بانون كاينه واحد الطبقة كبيرة في الجمهور كانت كتحارب فيه. بانون اللي هو le symbole ديال هاد الفرقة actuellement، بانون اللي c'est un deuxième entraîneur في ال terrain، بانون اللي شفناه كيفاش كيتعامل مع اللعابه، كيفاش كيهضر مع اللعابه، وكيفاش كي orienter اللعابه. بانون اللي un vrai capitaine، بانون اللي عطى بزاف لهاد الفرقة هادي. malheureusement من رجع، حنا ديما كنحاربوا ولاد الفرقه، ديما كنحاربوا ولاد الفرقه. الناس اللي خصها تحارب وهادي ما كتحاربش، ولاد الفرقة ولعبوا ولاد الفرقه. mais تولي داك النهار باغي يرجع، شي وحدين ما بغاوش يرجع، ما فهمتش علاش. pourtant السيد il demandait rien، بغا عاد 6 شهور هادي ساليها في الرجاء، ما انه c'est un produit pur ديال الرجاء، بغى يساليها في الرجاء. اللي كنتمنى ليه الشفاء بهذه المناسبة هذه، الله يشافيك اخويا محسن. donc هادشي هذا ما كيبشرش بالخير. الا شفنا هادشي هذا كامل، كاينين صراعات في ال vestiaire، كاينه نقابة دايرينها لعابه. كاين واحد اللعاب اللي العام اللي فات كان très efficace، اللي هو المعموري. انا اليوم شفت الضحاك، الضحاك ما دارش كره وحده، ما دارهاش، كيشدها. ولاحظوا الضحاك، وتقدروا تعاودوا الماتش في الرياضي، يقدروا يعاودوه، كيشدها كيردها اللور. c'est un joueur qui est censé de partir vers l'avant، ماشي يشدها ويردها اللور. الا كنا نلعبوا غماله بلا ما يدخل، وهذاك معموري كيتحارب. صيفطنا بن الشيخ وكنا غنصيفطو المعموري باش نكاردو la place نفاتي يبقى titulaire. نفاتي ما واخا يدير ماتش ماشي هو هذاك، واخا ما يكونش في ال forme، ما يلعب، خصو يدخل. ودابا انا اليوم شفت المعموري، au moins تعطات l'occasion هذاك le jeu اللي كنحييه وكنهني على البيت اللي ماركا، و ça montre c'est un talent اللي غادي يقول الكلمة ديالو ان شاء الله، حيت le geste اللي دار و la roulette اللي دار وكيفاش fixa le gardien وكيفاش ضربها، كتدل بان السيد عنده ثقة كبيرة في نفسه. heureusement شفنا un produit ديال الرجاء، donc الحمد لله. كنتمنى على الله هاد الوليد هذا يخدم على راسو، حيت il a tout l'avenir devant lui. donc نتمنى على الله يخدم على راسو. وبالنسبة للمعموري غادي نرجع ليه، ما عرفتش علاش المعموري كيتحارب، ما عرفتش شكون اللي كيحارب هاد السيد هذا. وكان عندي سؤال لابو شروان، هشام ابو شروان، شنو هو le rôle ديالك في الرجاء؟ جلستي اكثر من 3 سنين ولا 4 سنين وانت في l'académie، ما شفناش un produit ديال الرجاء كيخرج. pourtant في الضعف ديال ال centre de formation خرجنا لعابه بحال زريده، بحال المهم des produits، المهم ولاد الرجاء. معاك انت ما شفنا والو، معاك انت ما شفنا حتى شي حاجه. اشنو هو le rôle ديالك اللي ما تقربش من اللعابه وتعرف les problèmes ديال اللعابه وتهضر على اللعابه؟ حيت هادشي اللي كدير فيه ما فهمتش انا le rôle ديالك. ما بغيتيش اللعابات راه صغر منك. زكريا عبو راه génération ديالك، راه خدم في شي ثلاثة ولا اربعة ديال الفراقي، ثلاثة ولا اربعه. الحيمر عمرو خدم في الرجاء، مشى دار carrière، دار سميه راسو من الهوات وطلع مع فرقه وبقى غادي معاها وضرب معاهم 12 عام، وصلوا première division، وشفناه شنو دار، وكون كانوا عنده les moyens وكيخدم غير بداكشي. اللعابه ديال رجل الوداد اللي ما باغينهمش ودار بهم فرقه. جريندو، السفري مشى قلب على راسو، في المباركي داك النهار ما بقاش خدام، بان ليا كيحلل. وانت لاصق في الرجا، اشنو عطيتي لهاد الرجا؟ شنو عطيتيها؟ مخدم عي صحابك. وهاديك l'académie راه كلها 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 خصها طير، كاع هادوك اللي كاينين في l'académie خصها واحد يبقى. وزياد ما الا بغيتي l'académie تقلع، راه كاين سعيد الصديقي، كاين منعم، كاينين الناس اللي خدموا وبرهنوا على الخدمة ديالهم وعطاو لعابه كبار. راه في les années 90، les années 2000، هادو هما اللي كانوا خدامين. ما كان خدام بشير، وكان خدام سعيد الصديقي، وكان خدام مديح، وكان خدام فتحي جمال، وكان خدام منعم. العيان فيهم الا دومونديتي ليه يدير un rapport يصيب لك un rapport. هادو ما دوموندي ليه غير جملة مفيدة ما غيديروهاش. هادو اللي خدامين دابا بابو شروان نيت. Comment ça se fait un adjoint ديال un entraîneur anglo-saxon كيدوي ب l'anglais، ابو شروان ما كيدويش له؟ باش كيتفاهموا؟ بالاشاره؟ باش تفهم لي انايا. وابو شروان البركة عيق صافي، تبقى راسك كتمص في الراجا، c'est bon، سهل عليك الله والله يسهل عليك. كنتي كويري وكنتي مزيان وعطيتي الراجا en tant que joueur، وما عمرنا غنساو الخير ديالك، ولكن راه en tant que éducateur ولا directeur sportif ولا تكنيك ولا je sais même pas ton poste في الراجا، ما عطيتي حتى شي حاجه. بالعكس بالعكس، ملي كنعول عليك كتخبى، ملي كيكون l'entraîneur ما كاينش كنقول لك جوج الفرقه. ما لا اله الا الله محمد رسول الله. بزاف عيقتوا على هاد الفرقة هادي، ما حيتنا لكم، ما حيتنا لهاد الصحافة اللي تابعانا. ولا كنبغي نوجه message للجماهير ديالنا كافه، les ultras، المنتمون، لا منتمون، خصنا نتحدوا، خصنا نعاونوا هاد الفرقة هادي، وخصنا ندافعوا على هاد الفرقة هادي. راه جمعية المنخرطين ما لاقين والو، sincèrement، بلاغ ما كيخرجوش فيه. حنا كنشوفوا هذيك la radio، كيطلقك العيان، كيشدك المسرح، كيبدوك مع الصباح، كيشدوك في العشيه، مقابلينك، ما يمكنش. العماري ما بغاش تصرت ليه هذيك القضية ديال فكرني بسميتك، باقا واحله ليه. باقا واحله ليه هو، وكنحيي زياش على ديك القضيه. عندك هما وهذاك Site Info ما خصهمش يحضروا في les conférences de presse، ما خصهمش يحضروا في اي حاجة ديال الرجاء. هذوك جوج المنابر. شفنا مسكوت كيدوي على الرجاء وجيب كناش خدام. مسكوت، نتحداك تجيب كتاب ليموني ولا كتاب احمر وقول لنا المداخيل، وقول لنا، ونتحداك تقول لنا le bilan ديالك انت مسكوت en tant que président ديال المصارعه، اشنو درتي؟ اشنو المسابقات اللي لعبتي فيهم انت كرئيس؟ جاي هو كتاب خدام، الجماهير عطاتك السيزيات، الشركة الجابونيه عطاتك الشركة ديال، وتا جيب كتاب ليموني، قول لنا الزاوية البوشيشيه شحال كتعطي، قول لنا بركان شحال كتدخل ديال الجمهور. حنا اليوم شفنا الجمهور كانت غير واحد 600 مفرقه هوك هوك. لا، باغي يكون العيد غتكون بركان دايره، terrain غيكون داير حيت جاي الرجا. بغيت تخرج تهضر على بركان، توضح للجماهير. الجماهير كما قلتي الحدراف، كتقول ليه قول لينا، راه الجمهور باغي يعرف. حنا كجماهير بغيناك تجيب لينا un compte détaillé ديال بركان وديال الوداد، وقول لنا شحال دخلت بركان وشحال خرجات، وديروا لينا، حيت ما كنشوفوا لا تقارير ماليه لا والو، مقابلين غير الرجا. عرفتكم علاش مقابلين؟ حيت الرجا كتبان لكم غادا في le bon chemin. نتوما خصكم ديروا les mains et les pieds، surtout هذيك la radio، les mains et les pieds خصكم ديروها باش تحاربوها. باش غنحاربوها بهذا الشيء هذا، ونوضوا la zizanie ونهضروا على الزيات ونبقاو ندويو الزيات والزيات. هذا c'est un modèle، كيما قال لكم الزيات وباش تصات ليكم، قال لكم هذا مشروع رجاوي ماشي مشروع دوله. دولة راه كاينه 16 فرقه، دولة دير مشاريع مع الاخرين. هذا مشروع رجاوي يخدموا عليه رجاويين. ومرسى ماروك l'ODEP من les années 80، la première Coupe d'Afrique اللي دينا في وهران كانت معنا l'ODEP. l'ODEP ديما كانت في الرجا. donc هذا المشروع ماشي مشروع دوله. ولا شكر القجع، شكر القجع par rapport les impôts. والقجع راه قالها، قال لكم الفرقة اللي غادي دير شركه، les impôts اللي كانوا عليها راه غيتحيدوا. donc نتوما كتحاربوا في هذا الموديل هذا وكتحاربوا في هذه الشركة هذه، علاش؟ الله اعلم. حتى داركم في خاطركم وضركم في خاطركم اكثر ملي قال لكم زياد راه سيدنا كيسول على الرجا وكيعيط علينا. هادشي ضركم وهادشي راه معروف، حيت سيدنا نهار صيفط البرقيه راه عرف لمن يصيفطها. هذاك c'est un message fort كيقول لكم هاد الناس هادو كيخدموا، ها نصيفط لكم برقيه. d'autres équipes بداو des titres وصلوا لا برقيات لا والو. donc هنا كيبان لك حنا ولينا واحلين مع شي وحدين soi-disant معانا. محمد امين خرج قال لك اللي هو je sais pas comment il a dit، هو بعدا ديك ديال ال Coupe d'Afrique الرجا فقدات ال Champions League ولا فقدات الهوية ديال ال Champions. هزين ال frein à main العاود من 99 وباقيين عندنا ثلاثه، وديناهم وقت حياته وما كانت لا بنت لي لا احمد حمد لا قجع لا حتى شي حاجه، وجبناه من تونس. تونس بتسعود ديال اللعابه توانسه، شكري الواعر، طارق ثابت، اسكندر السويح، ماهر الكنزاري، حسان القابسي، رياض راضي الجعيدي، خالد بدره، علي الزيتوني، وجوج ديال اللعابه، واحد gabonais زولولو واكا هو ماركا على المغرب 2 mois وراها في la Coupe d'Afrique. وهذيك l'équipe ديال تونس ما بحاتش المغرب فاش غير raté رمزي، غير raté داك ال face à face مع شكري الواعر هزل. وباقيين عندنا تسعود ديال les titres، تسعود ديال التيترات قاريه، وحنا الاولين وهازين ال frein à main وواقفين من 99. ولعبنا demi-finale ديتي كتحسب لي، ولعبنا demi-finale مع السلامي. وكل ما كانوش التآمرات وكل ما كانت الخيانة اللي دارت والناس غاديين l'hôtel وكيهضروا مع l'arbitre كيقولوا لا الرحيمي كيطيح، وهذاك l'arbitre بقينا شادينو السيمانة باش يحكم البركان من بعد، وحنا تسلخنا وسط الدار بيدو، كانت كورونا كنا نقدروا نديوها. بغيت نفهم انت كيفاش انت رجاوي داك النهار كتهضر على رحيمي كتقول لهم انا كروي ما كيعجبنيش. شكون انت؟ شكون انت ما كيعجبكش كروي؟ كابيلو شكون انت؟ المارتشيلو ليبي شكون انت؟ اشنو رحيمي؟ بغينا نعرفو مني كان في الرجا وانت كتحارب فيه. رحيمي السعودية دارت مشروع لكاس اسيا على الرابطة ديال اسيا، ال Champions League، جدها بوحدو، حما السعودية كاملة برونالدو، بنزيما، بالدوساري، بكل شيء. خرج meilleur joueur، meilleur buteur ديال les Jeux Olympiques. كيفاش انت ما كيعجبكش هاد اللعاب؟ انا ما كيعجبنيش كرويا، كتبغيو عاد تشلخو et pour faire plaisir aux autres. Ah, tu sais de quoi je parle. عزيز عليكم تشوفوا كتحسبوا راسكم رجاويين. لا انت ولا هذاك اللي كيدوز هذاك الراديو اللي معيط ليه واحد كيقول لي فينكم نتوما. مني قال لك فينكم نتوما كنت تقول لي ما عندي ثلاثه، وانتوما لعبتوا فيها قبل منه وما ديتيهاش. هذه كاس الفقراء الاولاد دابا ديال الاغنياء، الاولى رجعت فيها 4 المليون مليار بقدره قادر، ولات فيها 4 المليار. بكري كانت كاس الفقراء اللي كانت كتلعب فيها الرجاء. وشو وحدين كيقولنا حنا ريال مدريد، لا اله الا الله محمد رسول الله. كنبغيوش نخرجو كتخرجونا، قسما بالله والله ما كنبغيو نخرجو كتخرجونا. ودابا ما غاديش نقدر نهضر بلا ما نهضر على la sélection، نهضر على ال fiasco اللي كان وقع وعلى داكشي اللي وقع في la finale. ما نهضرش على la finale وداكشي اللي وقع، حيت كاين الفعل وكاين ردة الفعل. كان الفعل قبل من ردة الفعل. الناس اللي متبعة غادي تفهمني شنو بغيت نقول. انا بغيت غير نعرف دابا ça fait plus d'un mois وحنا باقي ما عارفين حتى شي حاجه. القجع ما خرجش عندنا قال لنا شنو كاين. Pourtant هذا مشروع ديال الدوله، سيدنا الله ينصرو il a tout fait باش نديو هاد ال Coupe d'Afrique. مني كتشوف ال premier match وكتشوف ولي العهد كيقول انفانتينو، كيقول لي مولاي الحسن، كيقول لي بغينا la coupe تبقى هنايا وغادا تبقى هنا، كان كيضحك معاه. Donc مشروع ديال الدوله، كنفسوا علينا بجوجكم، حيت المسؤولية ما كيتحملهاش الركراكي بوحدو، مسؤولية elle est partagée entre les deux، الركراكي والقجع بجوجهم. وغنشرح القجع، فهمتيني؟ بجوجكم كتقلبوا على المصالح ديالكم، على ال palmarès ديالكم، على اشنو درتو بجوجكم. انا شفنا القجع المسؤول مني كنتي كتشوف جايب العرجين gardien ديال بركان blessé، مرابط blessé، كلشي blessé، وانت ما كتدويش، كتشوف ما كتدويش. Et pourtant مع واحد قلتي لينا حكا بوفال كيدخلوه في دقيقة 99 و 90، وكان قلت لي علاش و meilleur joueur. علاش ما هضرتيش مع هادو؟ علاش ما هضرتيش منين الناس كانت كتلعب مع البرازيل ومع l'Angleterre وما كتقلب على les sélections الصحاح، وانتم كتقلبوا على les records personnels؟ حيت ملي غيقولوا فوق القجع درنا 18 ماتش ولا 20 ماتش، باش فادتنا بوتسوانا وموزامبيق وبحرين؟ باش فادونا؟ السنغال راه لعبوا مع البرازيل، مع l'Angleterre في لندن، كانوا كيقلبوا على les grandes nations de foot. حنا كنا كنقلبوا باش نديرو. ودابا هذاك السيد اللي ضيع Coupe d'Afrique وضيع المغاربة في Coupe d'Afrique وضيعنا في titre، وكان كيقول لينا هو بداك l'orgueil ديالو غتجيبو يورغن كلوب، كيحط راسو. شو دابا الهضرة فين غادا؟ الا كنتو غتجيبو كلوب ولا غوارديولا ولا انسيلوتي، حط راسو هو مع هادو. ما يمكنش انا نديها، انا اللي غادي ما تلقاوش احسن مني. هادي قدستوه، اللي كيدوي عليه كتخرجوا ليه. الصحافة كتحمل مسؤولية كبيرة في هذا الشيء هذا. داك النهار كنشوف انا واحد la vidéo طلعت ليا ديال الخليفي كيدوي: ah oui, on peut pas ramener un joueur blessé, c'est pas normal. فيك تيا الخليفي ملي كان كيدير la liste، علاش ما عمركم ما شديتوه قلتو لا جا الشريف هذا راه blessé، هذا راه manque de compétition، هذا ما خصوش يكون، راه كاينين هاد les joueurs؟ كتسكتوه. نهار دوا بورزوق في هذيك الراديو طوعتوه، اللي دوا عليه كتقولوا ليه لا، خرجتو كتطلبوا كتعتذروا. نهار هضر بورزوق يا بري جميلنا في الهضرة من بعد، ça sert à rien، كون الميت خساره، حيت نتوما مساهمين في هذا الشيء هذا. الصحافة اللي كتشوفوا ساكته، الصحافة ديالنا خرجت لافاج اكثر حنا صنعت une polémique وصنعوا البروباغندا، صنعتها الجزائر. المغرب كيشري les arbitres، المغرب ما خرجتوش دافعتو. حنا عندنا مشكل عندنا في الكاف، كنتسناو un jugement، كتجينا الخبار من عند الصحافة ديال السينيغال ومن عند ال président ديال la fédération sénégalaise. نتوما فين كنتو؟ فين كنتو؟ العمري والطبقة وهاد الصحافة اللي محسوبة علينا صحافه. كيف يعقل سعيد زادوق ما خدامش وكاينين شي وحدين خدامين؟ انا قبيلة pardon طلع لي الدم، كنشوف في الماتش وكنشوف هذيك الحالة ديال الماتش، وزيد عليا هذاك اللي كيدوي تا هو زيدني بهذاك تا هو زيدني. معاد ضحاك رجع الامكانيات ديالو، اش من امكانيات الله اعلم، اش كيتفرج في التلفازه من الله ولا الله اعلم. تبلينا بكم الناس اللي كتهضر وكتضرب الحرقة على البلاد وعلى l'équipe nationale بحال خالد ياسين، كتخرجوا كتهاجموه. شكون اللي a raison maintenant؟ C'est خالد ياسين اللي عنده الحق. ملي كانت الناس كتهضر نتوما كنتو كتقولوا قولوا العام زين، كتخموا غير في السفريات وكتخموا في كتهمكمش البلاد، كتهمكمش. ودابا راه خصك un compte rendu والقجع. ما خصكش تبقى، ما تبقاو ساكتين، لا انت ولا l'entraîneur ديالك اللي كانوا عندك des objectifs. Normalement كانوا عنده des objectifs في la Coupe d'Afrique ديال Côte d'Ivoire، وصل demi-finale، ما وصلهاش، خرجاتو سان داونز وشديتيه. Donc كانوا des objectifs ما وصلهمش، كان خصو يمشي في حالاتو، وهو كون كان يحشم على عراضو يمشي في حالاتو. صافي، فشلتي، ما قدرتيش، حيت سمعت غير je sais pas واش قالها ولا ما قالهاش، قال لك داز مع فرنسا، مع L'Équipe TV، وقال لهم مع des journalistes français، وقال لهم انا la priorité ديالي c'était pas la Coupe d'Afrique، c'est la Coupe du monde، غادي نديها في جوان. ما ربحش تنزانيا وبغى يدي la Coupe du monde في جوان. الا كانت هاد الهضرة véridique، c'est catastrophique هادشي هذا. راه خصنا نجلسو ونديرو le bon, le mauvais et on pèse، و après السيد ما نجحش، الله يعاون، حيت داكشي اللي وقع في ال vestiaire، بلا ما نخرجوا نهضروا اشنو وقع في ال vestiaire après le match و les clans اللي كاينين، وواحد السيد خارج كيقول لنا dernière compétition، مع مازال طامع يلعب، مازال طامع يلعب. شفنا مازال في ال Coupe d'Afrique les joueurs كيخرجوا كيدويو باللسان المكراكي. داك ال gardien غادي blessé ديال كان كيقول لنا ما نساوش خيرو، لعبنا معاه demi-finale. تسطا نتايا، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل ربي تحشموا على وجوهكم وتخرجوا تعطيونا اشنو وقع وشنو باغيين ديروا، حيت ما نقدروش نبقاو غاديين بحال هكا حتى المارس وغادي تقولوا لنا استدعى المدرب هو اللي دابا كاع العناصر التاليه. راه الشعب كيتسنى، 40 مليون ديال بنادم، منهم العاهل ديال البلاد، الله ينصرو والله يطول في عمره. Donc ما يمكنش، وديما ديما رجا، وديما ديما رجا، وعاش الملك.